السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شرحنا لي زيكزونيراسيون اللي متعلقين باللامبو سور لي سوسيتي بالإياس، الإعفاءات اللي متعلقين باللامبو سور لي سوسيتي بالضريبة على الشركات. في هذا الفيديو الثاني إن شاء الله غنحاول نشرح الإعفاءات اللي متعلقين بالضريبة على القيمة المضافة، لي زيكزونيراسيون كوم افونتاج اللي تعطاو من خلال هاد لا تاكس سور لا فالور اجوتي اللي تعطاو من طرف الدولة. من بينها les exonérations de la TVA sur les biens d'investissement durant les 36 mois à compter du début d'activité. كمثال انت كريتي شركة ديال الترونسبور مثلا وبغيتي تاخد مينيبوس ترونسبور، هذاك المينيبوس كتاخدو راه عندك الحق باش تاخدو اور تاكس، يعني ما تاخدوش تي تي سي. ديما 20% ديال هذاك لا تي في 20% ولا 7% كتحيد وكتاخدو اور تاكس، ا كونديسيون كتجيب واحد لاتيستاسيون ديكزونيراسيون من لي زامبو وكتديها لا ميزون وكيعطيوك هذيك لو فييكول اللي غتاخد كيعطيوك اور تاكس. ماشي غير لي فييكول، سو سون حتى لي بيان لي زيموبيليزاسيون راه ممكن تاخدهم اور تاكس. هادي عندك هنايا قال لك durant les 36 mois à compter du début d'activité، عندك الحق في هاد لوبيراسيون هادي 3 سنين من لا دات دو ديبي ديكسبلوطاسيون ديالك. انت ملي كتكري الشركه في لا تاكس بروفيسيونيل تيكون واحد دات دو ديبي ديكسبلوطاسيون، تيكون لا دات كتحسب من هذيك لا دات حتى 3 سنين عندك الحق باش تشري لي زيموبيليزاسيون اور تاكس بلا TVA. Deuxième avantage, exonération de la TVA à l'importation des biens d'équipement pour la réalisation d'un projet d'investissement dans le cadre d'une convention avec l'État. Par exemple, donc les projets agricoles tirent par exemple des machines ولا شي حاجه باش يديروا لابورطاسيون ديالها يجيبوها من برا، هذيك لا فالور باش كيشريوها من برا راه سي بوسيبل تيشريوها افيك اكزونيراسيون دو TVA، يشريوها اور تاكس. وكاين كمثال الاول اللي عطيتكم ديال الترونسبور، راه ممكن عاوتاني الا بغيتي تجيب شي ترونسبور من برا من الالمان ولا من لا فرنسا ولا شي دوله، راه ممكن تجيبو بالاكزونيراسيون بلا TVA، بالاكزونيراسيون ديال لا TVA تاخدو اور تاكس. وهاد لي زيتاب عاوتاني كاين دي كونديسيون اللي خاصك ديرهم في الشركه باش تعفى من لا TVA. خاصك تقيد من في البور، وخاصك تقيد عاوتاني من بورتنيت. من بعد غندير واحد الفيديو اللي تيشرح هادشي ديال les étapes de l'importation des biens avec exonération de TVA. وكاين l'exonération de l'auto-entrepreneur، مقاول الذاتي حتى هو راه معفي من لا TVA لا تاكس سور لا فالور اجوتي. والمقاول الذاتي غير كملاحظه راه هو ما عندوش سجل تجاري، هو عنده السجل الوطني. السجل الوطني للمقاول الذاتي هو ما عمر سيكون عنده السجل التجاري. وكنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو هذا، وان شاء الله الفيديو الثاني غنحاول نشرح لامبو سور لو ريفوني زيكزونيراسيون كوم افونتاج اللي كاينين فيه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.